ونحيا أحرار بعلي الكرار ونضمن الجنة ونحيا سيف عبوس راعش يعلوه غيور يمضي ولا يمضي إذ خصم عليه سيف عبوس راعش يعلوه غيور يمضي ولا يمضي إذ الخصم عليه أعجب من سيف رمى قتل علي فالكون لولا حيدر ما كان حي لا يرعوي عن ذاك فالعشق قطام سحقا لذاك العشق لا يثنيه نهي هل يستوي الحق مع الباطل يوما فالمرتضى حب وألطاف وهادي فالمرتضى حب وألطاف السماء انفطرت والنجوم انكدرت السماء انفطرت والنجوم كدرت والجحيم سعرت وعليهم مؤصدة صارخ الكون وفاز بصدى صوت الإواز يا علي الغدر برز وسيدمي الأفئدة يا علي الغدر برز وسيدمي الأفئدة السماء انفطرت والنجوم انكدرت والجحيم سعرت وعليهم مؤصدا صرخ الكون وفاز بصدى صوت الإواز يا علي الغدر برز وسيدمي الأفئدة للشهادة للسعادة إلى الله ستمضي صاحب المنة للجنان أنت جنة أهل فارقتها في عمرك الجنة للجنان أنت جنة
أهل فارقتها في عمرك الجنة سيف عبوس راعش يعلوه غيور يمضي ولا يمضي إذ الخصم عليه أعجب من سيف رمى قتل علي فالكون لولا حيدر ما كان حي فالكون لولا لا يرعوي عن ذاك فالعشق قطام لا يرعوي عن ذاك فالعشق قطام سحقا لذاك العشق لا يثنيه ناهي هل يستوي الحق مع الباطل يوما فالمرتضى حب وألطاف وهادي فالمرتضى حب وألطاف السماء انفطرت والنجوم انكدرت السماء انفطرت والنجوم انكدرت والجحيم سعرت وعليهم مؤصدة صرخ الكون وفاز بصدى صوت الإواز يا علي الغدر برز وسيود ميل أفئدة يا علي الغدر برز وسيود ميل أفئدة للشهادة للسعادة إلى الله ستمضي صاحب المنة للجنان أنت جنة أهل فارقتها في عمرك الجنة أهل فارقتها في عمرك وفي المكان صوت الأذان وفي المكان صوت الأذان تسمعه زينب بقلبها الملهب أيوا إماما أيوا عليا بصوتها تنحب ففقده أصعب بصوتها تنحب ففقده أصعب وفي المكان صوت الأذان تسمعه زينب بقلبها الملهب أيوا إماما أيوا عليا بصوتها تنحب ففقده أصعب ما هي إلا ساعة ما هي إلا ساعة أقيمت الجماعة واصطكت الحشود لبته بالإطاعة ما هي إلا ساعة
أقيمت الجماعة واصطكت الحشود لبته بالإطاعة كبر حيدر كبر حيدر الله أكبر فاصطفت الأملاك تتبعها الأفلاك فاصطفت الأملاك تتبعها الأفلاك أهوى ركوعا قام خشوعا والخالق مولا لطالما أعلى والخالق مولا لطالما أعلى قد سجد الوجود قد سجد الوجود للخالق الودود لولا علي وطه ما عبد المجيد لولا علي وطه ما عبد لولا علي وطه كبر حيدر الله أكبر فاصطفت الأملاك تتبعها الأفلاك فاصطفت الأملاك تتبعها الأفلاك أهوى ركوعا هام خشوعا والخالق مولاه لطالما أعلاه قد سجد الوجود للخالق الودود لولا علي وطه ما عبد المجيد لولا علي وطه ما عبد لولا علي وطه وفي المكان صوت الأذان وفي المكان صوت الأذان تسمعه زينب بقلبها الملهب تسمعه زينب بقلبها الملهب أيوا إماما أيوا عليا بصوتها تنحب ففقده أصعب بصوتها تنحب ففقده أصعب أيوا إماما أيوا عليا سمعني جواب أيوا إماما أيوا بصوتها تنحب ففقده أصعب بصوتها تنحب ففقده أصعب ما هي إلا ساعة أقيمت الجماعة واصطكت الحشود لبته بالإطاعة لبته بالإطاعة كبر حيدر الله أكبر فاصطفت الأملاك تتبعها الأفلاك اصطفت الأملاك تتبعها الأفلاك أهوى ركوعا هام خشوعا والخالق مولا لطالما أعلى والخالق مولا لطالما أعلى قد سجد الوجود للخالق الودود لولا علي وطه ما عبد المجيد لولا علي وطه ما عبد لولا علي وطه ما عبد المجيد رفع الإمام رأسه سلاما رفع الإمام رأسه سلاما إنما السماء تنحني احتراما وإذا المراد رفع الحسامة قتل الحنانا فلق الإمامة رفع الإمام
رأسه سلامة. إنما السماء تنحني احتراما وإذا المرادي رفع الحسامة. قتل الحنانا فلقى الإمام من المفرق سال الدم نهرا على وجه الثرى والترب مجرى. فلا بانت في ذاك الصبح شمس فرأس المرتضى كالشمس حمرا. من المفرق سال الدم نهرا على وجه الثرى والترب مجرى. فلا بانت في ذاك الصبح شمس فرأس المرتضى كالشمس حمرا. فرأس المرتضى كالشمس حمرا. رفع الإمام رأسه سلاما. رفع الإمام رأسه سلاما. إنما السماء تنحني احتراما وإذا المرادي رفع الحسامة. وإذا المرادي رفع الحسامة. قتل الحنانة فلقى الإمام من المفرق سال الدم نهرا على وجه الثرى والترب مجرى. فلا بانت في ذاك الصبح شمس فرأس المرتضى كالشمس حمرا. من المفرق سال الدم نهرا على وجه الثرى والترب مجرى. فلا بانت في ذاك الصبح شمس فرأس المرتضى كالشمس حمرا. لا من مناد وعليا ألا من مناد وإماما. يا علي بالولاية نرفع الرأس. يا علي بالولاية ونحيا أحرار بعلي الكرار. ونضمن الجنة ونحيا بعد شباب. يا علي بالولاية نحيا أحرار. نحيا أحرار ونضمن الجنة. ونحيا ونحيا أحرار بعلي الكرار ونضمن. آخر مرة يا علي ونحيا أحرار بعلي ونضمن الجنة. ونحيا أحرار بعلي. الكل جريح نار وألم وبوقت يشفى. الكل جريح نار وألم وبوقت يشفى.
بس في جريح غاير بقى ما ظن يخفى ما كل جرحك يا علي ما فاد مشفى خالد بقى بمر الزمن ينزف جراحات جرح الولي اللي اعتلى بوسط السماء يصيح ضلع اللي في دنيا الخلوق محتاجة تصحيح وأحباب من ذاك الوقت ما بطلت نوح تعدد آلام الجريح وتعليات تعدد آلام الجريح وتعليات الكل جريح نار وألم وبوقت يشفى بس في جريح غاير بقى ما ظن يخفى ما كل جرحك يا علي ما فاد ما اشفى خالد بقى بمر الزمن ينزف جراحات جرح الولي الاعتلى بوسط السماء يصيح ضلع اللي في دنيا الخلق محتاجة تصحيح وأحباب من ذاك الوقت ما بطلت نوح تعدد آلام الجريح وتعليات تعدد آلام الجريح وتعليات أول جراح الوصي تاجرى وبرث النبي أول جراح الوصي تاجرى وبرث النبي وبسياسات الظليم ساد وبجار جلي وثاني جرح تأمل لو جا طالب مسألة في حياته ما يذل الله سخر لعلي في حياته ما يذل الله سخر أول جراح الوصي تاجرى وبرث النبي وبسياسات الظليم ساد وبجور جلي وثاني جرح تأمل لو جا طالب مسألة في حياته ما يذل الله سخر لعلي في حياته ما يذل الله سخر لعلي هذا حيدار للأمين بار لليتامى والأسارى والمساكين منه بعده منه بعده على عهده يا حسافة على حنانه
يا أبو حسين يا حسافة على حنانه. هذا حيدار للأمين بار لليتامى والأسارة والمساكين منه بعده على عهده. يا حسافة على حنانك يا أبو حسين يا حسافة انظر يا تامى تشعبها ذكراك حنية اشتاقك احضر إلى يتيمك. انظر يا تامى تشعبها ذكراك حنية اشتاقك احضر إلى يتيمك. ما تطرق الباب وتشافي لصواب تمسح على راسك بكفك الأنور بكفك الأنور. من بعدك الظلامة منه إلى اليتامة منه إلى الحيارة يوهبهم ابتسامة. من بعدك الظلامة منه إلى اليتامى منه إلى الحيارة يوهبهم ابتسامة. تنتظرك أيتام كل ليلة تحضر وهبها إحساسك طمنها بأنفاسك وهبها إحساسك طمنها أنفاسك. حيدر إذا تغيب نحيا بوسط غاب حيدر إذا تغيب نحيا بوسط غاب. نار الذي عاده بحقدة تتماده نار الذي عاده بحقدة تتماده. ضيم الجرح شعده ضيم الجرح شعده صوت الوجع شحد ثغر الحيارة نادى ملينا بعد أبونا ثغر الحيارة نادى ملينا بعد ثغر الحيارة نادى ملينا بعد أبونا. انظر يا تامى تشعبها ذكرى حنية اشتاقك ضر إلى يتيمك. ما تطرق الباب تشافي الإصواب تمسح على راسك كفك الأنور تمسح على راسك كفك الأنور. انظر يتامك تشعبها ذكراك حنية اشتاقك احضر إلى يتيمك. ما تطرق الباب تشافي الصواب تمسح على راسه بكفك الأنور. من بعدك الظلامة منه إلى اليتامة منه إلى الحيارة ابتسام منه إلى الحيارة يوهبهم تنتظرك أيتام كل ليلة تحضر تنتظرك أيتام كل ليلة تحضر وهبها إحساسك طمنها بأنفاسك. حيدر إذا تغيب نحيا بوسط غاب نار الذي عاده بحقدة تتمادة نار الذي عاده بحقدة تتمادة. ضيم الجريح شعدة صوت الوجع شحدة ثغر الحيارة نادة ملينا بعد أبونا. كم طفل يا حيدر
هالمساء تحير قاعد على بابه ناطر الغمامة كم طفل يا حيدر هالمساء تحير قاعد على بابه ناطر الغمامة ينتظر رغيفك مسحة من شفوفك ما يضل يا حيدر عالق بشعورك ما يضل يا حيدر عالق بشعورك ينادي يا علي بليلة صوابك اتمنى يا الولي يسمع جوابك وجرحك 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 ما برد يا سيد الكون وظلت هامتك تنزف دمائك وظلت هامتك تنزف كم طفل يا حيدر كم طفل يا حيدر هالمساء تحير قاعد على بابه ناطر الغمامة ينتظر رغيفك مسحة من شفوفك ما يضل يا حيدر عالق بشعورك عالق بشعورك ينادي يا علي بليلة صوابك تمنى يا الولي يسمع جوابك وجرحك ما برد يا سيد الكون وظلت هامتك تنزف دمائك وظلت هامتك وإن عصات موسى تخرق الظروف إن عصات موسى تخرق الظروف فلقته بحرا له كي يطوف فعلي طه فلق الصفوف ليمر فيها يركب الحتوف يركب الحتوف وإن قالوا ترى أن ذاك أعظم علي أم ترى عيسى ابن مريم فقلت الوحي بالفضل تكلم علي هو أعلى وهو أعلى علي هو أعلى وهو أعلى علي هو أعلى كم طفل يا حيدر هالمساء تحير قاعد على بابه ناطر الغمامة ناطر الغمامة ينتظر رغيفك مسحة من شفوفك ينتظر رغيفك مسحة من شفوفك ما يضل يا حيدر عالق بشعورك ينادي يا علي بليلة صوابك تمنى يا الولي يسمع جوابك وجرحك ما برد يا سيد الكون وظلت هامتك تنزف دمائك انظر يتاماك تشعب ذكراك حنية اشتاقك ضر إلي تيمك حنية اشتاقك احضر إلي تيمك ما تطرق الباب تشافي الصواب تمسح على راسه بكفك الأنور كفك الأنور من بعدك الظلامة منه إلى اليتامى منه إلى الحيارى يهبهم ابتسامة من بعدك الظلامة منه إلى اليتامى منه إلى الحيارى يهبهم ابتسامة كم طفل يا حيدر هالمساء تحير كم طفل يا حيدر هالمساء تحير قاعد على بابه ناطر الغمامة
ينتظر رغيفك مسحة من شفوفك ما يضل يا حيدر عالك بشعورك كم طفل يا حيدر المسا تحير قاعد على بابك ناطر الغمامة ينتظر رغيفك مسحة من شفوفك ما يضل يا حيدر عالك بشعورك عالق بشعورك إن عصات موسى تخرق الظروف إن عصات موسى تخرق الظروف فلقته بحرا له كي يطوف فعلي طه فلق الصفوف ليمر فيها يركب الحتوف ليمر فيها يا يعقوب ظل للحزن وصلا يعقوب ظل للحزن وصلا وعينه تذرف لفقدها يوسف يعقوب طوبى يأتي بصيرا شمه حقا خميصه عشقه حيدر في الحروب وفادح الحروب قرة عين طه وكاشف الكروب حيدر في الحروب وفادح الخطوب قرة عين طه وكاشف الكروب.